الهلال السوداني بيعمل عظمه، وما دام جبنا سيره الهلال السوداني يبقى في 10,000 لايك على الاقل. الهلال السوداني النهارده بيفوز 3-0 وبيأكد صدارته للدوري بالعلامة الكاملة في التصفيات الاخيرة. خلاص هو دلوقتي متصدر بتسع نقاط، متعادل مع المريخ لكن بفارق تقريبا هدفين، وبالتالي الهلال السوداني بيأكد الصدارة بتاعته. الاول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا بيكم وفيديو جديد على اليوتيوب. اتمنى كل الناس تعمل اشتراك او subscribe، اخبط ال like المتين، وصل الفيديو ده ل 2000 like، صلى على النبي كده في الكومنتات. الهلال السوداني هو فيديو صغير مش طول عليكم، لكن ده المعتاد يعني ترتيب الدوري السوداني، الهلال السوداني الاول، المريخ الثاني. الهلال السوداني ان شاء الله على دوري ابطال افريقيا زي ما احنا متعودين، لان الموسم اللي فات خلاص كان استثنائي وكان الهلال السوداني عامل فيه عظمه ولكن اتظلم، لكن ان شاء الله يقدر يعوض. وكمان عشان احنا عايزينه يكون جنب نادي الزمالك، يبقى الفرحة فرحتين كده ان شاء الله، ما نقعش في مجموعة بعض ونبقى كده ايه حبايب مع بعض والدنيا زي الفل ان شاء الله. وانت تدعمني كزملكاوي وانا ادعمك كهلال سوداني، والدنيا تبقى زي الفل ان شاء الله. فبالتوفيق لنادي الهلال السوداني اللي لسه واخد برضه الدوري الرواندي، واخد بالك، واخد الموريتاني وحاجات كتير كده، بسم الله ما شاء الله عليه يعني.